سلام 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 كبرات حات كم يدخلوا أنا حاكم زولة هاي كم لهم سلام سوسو عبدو درج 100 ميت كميت مالدي مسكين سدتنيا مسكينو سدتنيا مسكين حقها كارنا شماي سلام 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 كبرات حات انت حسب قلقل يلوم ملس دم دبلو خوينو انت ياو قلقل لكم ملس دبلو سلام كبرات حات اسكي كمل لهم كمل لنا كمي تكونوا كمي لنا هذا سلام كبرات حات كمي تكونوا سلام نابلنا انا كبرات حات سكيت تاب نقبر ثانك يو تاب تقبر دلهم ثانك يو سب نسب سلام كمي تكونوا كبرات حات سلام دلهم كمي لهم نابلنا انا كمي تكونوا لهم كمل لهم مسكين كان يعمل كده الآن سياسة بورقي خلال الشهر اللي فات هذا افتتح أكبر كنيسة في مدينة اسمها قردان وهي ليست بعيدة من الحدود السودانية بالمناسبة ما كان فيها ولا واحد نصراني. هذه المدينة تعتبر مدينة الثورة قردان واللي هي يعني شهدت انطلاق الثورة الإريترية. افتتح فيها كنيسة أكبر الكنائس اللي موجودة في المنطقة الغربية. افتتح كنيسة في جسني وهذه كلها مناطق المسلمين بالمناسبة مناطق المسلمين في حين انه It pains me to say this. Je croyais déjà avoir tout vu jusqu'à سلام كبرات حوات سلامنا بلناينا أنا حكم زورة هي تم قرب قليلنا لنا أنا نخلّت أرار عزبلا نخلّ فرار عزبلا مالتي اسكي تاب نكبر كوبي لينك خانكبر كبرات حوات كم يخونو درماس كمل لها ويلكم حاو درماس بزخونة زي تي قالسي قصالي دلو تغوسغواس قصالي زلو تي طرعرعكا قصالي زلو زي تيك توك بزح فريندلي كونن لو مغين كفتن يزخونه فيديو قال شير ايغبرني اوريجينال تحستو دلو طرح كزاربي كمزي مالتي امبار كبرات حوات كم زخلو جزء نقبره زلنا لامي أرجع نوع تزاريبه بهالكالي هذا ميرون زبهال بنت الله مالتي ميرون بايبالينو زيوم باستورات تشرش دلهم زيوم بنت أبزي أوروبا هون أب أمريكا بحفش أب كلوس زيوم بنت باستورات جنزب ناسرا أو أواردهم نايلهم هيتو مالهم دم باستورات اسكتصوعوا لنا ننقاش اسكتصوعوا لنا نقاش بأخبارات كان الزرار بوبز جزا دياكو دي بنت نقاش حجي ميرون كا جنزب تلا حمامون دا ميرون دبالها لبز الجرمن جنزب حمامية مخسب تلا تلا انتاي وادين سرح الله يقليدو تشاريتي كوميونيتي له حتى أرما باند بتحرسان حزمتي من البعض بتحرسان تسلط أي فلدني كبرات حات تاب ناقبرنا كم زين يحاولنا درماش شير تقبروا دول اسك شير نقبر مخرخة ما أخركم كبرات حات مخرخة أنا ما أخركم كتبتم تدلهم أقارج مهبطان مالتي منم فلت قل زيد لك بادر انت ليكا
جينكا كتبتم تدل تقينكا حلنا ألبو جينا زيناتكا ممنتال دحر زي تبل تقينكا تشرش مسرتو ويكا تشاريتي كم زيناي مسجد سباتي كم شخص إدريس مالدي النقاشي قال لكم تكال مسرتو اتي زبالت أجنزب كيرها اسكالو زركب نحنقول دك سبات أدنزيس كا زركب انت تهاليو بسم هايبانو زقبر بيزنس زيوم باستوراتنا إيرترا معت ما شاء الله معت جنزبي أمينة أسمرة سرحي مزرابي if you have كال سرحة لكي سرحة كهدي هجي بزعبا سرحي تقديسات تمثل نزل سرح حساب كأني كاب سرحو قاسكو جوا خاي جاي يوم ما مدخل برادات زي أميلون أسمرة هذا أميلون هاي جبي بحطاطا تقابلت تشنتو قالت بدنا نرد أسمرة أميلون أسمرة تعقرقر الله مش كناي حجي كبرات حوات كم مخركم نحاولنا ميران وتصوعلنا مخركوبو أنا داي جنزبي يدلني حق زربا حنقولي ونتقامو اللي سرحو لي نحنقول دك سبات كأني كدنز زايدلني منقصة سماعات كتورسو دو خوم ناي مودة عالم دو حتيات دو قالنا بالكو نسبات عبرعدت هي جنزبي يوسدو تردكم الله أنا ناي حارنت سبي سبات حرك خون لهم كابزقون عينات بارنت from everything ناس عقوينهم كبرتو زفلت مننتو زفلت تاريخو زفلت تاريخ عبوتاتو زفلت سب كله نحنا دك أجازين كاني نسيزا ملكعلنا أبوتاتنا مرحتي ناي امنت كلو أقلقلتيو راح جامعو مخودو كرفحنا براي يحلفو حانت جزي خمان نقادون تبالعوا مبزحتو جزي بتصومون صلوتون زحلفو ويا أنا زفلطو أبوتات نسي بإرترا هزيو بتصومون صلوتون زحلفو جزي بزح بقولوا جل أوروب لعبلهم ما يستيهم زخودلو اليوم باستورات كان بعد الشيخ إدريس 4 تكال جيرو أو أستراليا 4 بس كما يمسلكم حنتي يمتص اسلمنا أيرا لحنت لو معت يلا تأكب كاب كريستنا أب اسلمنا دمصت على يلا تأكب قالوا لك انت ريها كل تواصل هو انسان حكا انت دا حنت قرب تتاليلات صنحتك انه زس تتاليلات دناغيرتك ناتكنا بحتاو كفال اكلاتكي سئل لنيلك مفرح شيخ ادريس حجي شيخ ادريس حد 4 عامات 5 عامات فتينو افورق خمان ايسرحلون بقى موداتا دكانت اوفيش حجي يشطولت دكان سمعناتي اب استراليا 4 دكان زنبرو بعلو زبلي انا يكون برصبو كيدنير صبو بيزنس كيدنير بزح يبليرو حجابو خان تايم شلكم كراتات نحد سب اب مسلمنا تاتيخا معد جنزب يدلو ناي زي دعوه دبالو بعل محمد حجاب دبالو بعد انجليز الله ماني علي دي جلس بالك الله حدا ابعد انجليز الله جي بقى هبتمات بقى دعوه غبرس محسب الله بزنا اسلمنا ون اب كرسنا هالك كوبي هجي ابناي بنت مچم مهرون حجزو ابناي كوم ترح ديلو ابتي ارثوذكس ون كوم معاتي ديلو ابتي ارثوذكس كاما ابات نفس ባህሉ ለው 200 ሰብ ሒዙ ንሓደ ሰብ ወርሓዊ ናይ አባት ነፍሲ ክንደይ ትኸፍሎ እስከ ትፈልጦ ዶ ብራታት ናይ አባት ነፍሲ ክንደይ ትኸፍሎ ብዝና ኦርቶዶክስ ናይ ሓደ ሰብ ሓንቲ ስድራ ክንደይ ናይ አባት ነፍሲ ትብስከ 150 ወርሓዊ ولا عمتاوي دي ورحاوي 250 ناي بات نفسي اتا معات بيتا اتا ندي كنا تخوص دامو كش دخون 400
أوه لا سمع عنده ولا سكي 250 كاب 300 سبات عمتها وكون سكي شو عتم ببعد بخبابي فالالي مالتي بحصر زبالي اسكي كالكوليت نكبره بعمتها ونكبره اوكي كاب حمش قرش ما معي وحدني فور شور لا حمش قرش ذات كاب 10 قرش كاب 10 قرش ساي وحدني حجي كندي كنبلينا كالكوليتر أتا ميرون حقي مو بيزنس زي كبلا أنتم سبعت أنت دا 250 أنت دا يأتيها 250 مالتيو زو حدا ولا 100 قرش نبغى خبرات 100 قرش أكل لي دهان 100 قرش نيابات نفسي حنت سدرابيت تخفل نبلا أبزي أوروبا زو حدا كلتا 200 سبعة اللهم حدا قشي ناي أرثوذكس كلتا 200 سبعة دخونو كما بات نفسيو إذا قدفو قالك قداء اللو بخيدو ماقبز قربولو تطعمو قدفو زي نحنا تجنزب ترى جنزبي مسمات أول ناي محقوسي صبق باتان كبل ماتان ملس كبل أبجباون مدربا يلا 100 قرشين دحان سكي تخيل دحان أملاح تصبصبو 100 قرشين نحنا 5 كنصبصبينا ناي سب نجر 100 كاب حدا كلتا 200 تدخل اليوم الكا 10 شح ايرو وي دولار 10 شح ب100 قرشي بوحده يجي زد بلوك مدلخ حدا قشيك 10 شح ابجبو ورحاوي يتو والحنتي قرص يبلو قلي يبلو كالي اتناي تمقت دبحال الله دطمقه ناي كمز صلوت دبحال الله صلوت غبرلنا زبحال الله قللو ازمعت الله حدا سبجين 10 شح يركب ورحاوخ مقلو خلاها شح 500 يوم كالا اتاوتات اب قمت اتوو مالتي سرحهم دا يسرحوا صرحهم كلهم قدان سنبت قالهم جين 10 شح سقمت اتاولهم هابتامي حقي ميروناتا حدا بعد انجليز باستور سمعون ديغلز بحال يلومنا انا ايفلطوني اب عد انجليز تنبر اب كندا دي عبي سوبر ماركت ناي 200 شح باوندي زلو سوبر ماركت اب امريكا حفيد حسب اب كاب عد انجليز اب كندا غير كسيسو ما حجيتهم تقلقلتي anyway اب حق موسى كبرات حوات زي جاي حق موسى جاي انكو عفطرلو دلكا يس انا ونكو خميد دلو صبط سراحكو انكو عفطرلو كاين حسدو شنفا غورسكي تف anyway هايمانوت بحافشا كل عينت امنت اوبيمي عصا فارسي اجيد لنا كنبلو سلامتاي حنقول سبات ادنزيزو نتيوم سبات اب بارنت زمبري منجس سمعت عبيلا انا جوبنا مسلم منجس سمعت كيف الله كيف تبن عايز انا مسلم منجس سمعت اسمع له خدي اسمع له خدي اسك حدا غفر الله وراتات ناي مسلم منجس سمعت بيلا كيف الله براتات ودغاش ثانك ابناي مسلمنا كيف الله منجس سمعت كما يسلكم سبعان كلتنا الله حرال عند بالا واين كم زبلص واين نايز عالم ابولو سلازي ابعد تحشنا خبرات ناي كريستيانو كو كزمرو طراحهم يزمرو كل غزي نتوم امالختم صوم كوينم ودسو نبرو بقى اجي اب اثيوبيا رخم دس دبل اب اثيوبيا مزمور كودسو ينبرو تو منجس سمعت اب غان نفسات اب اسلمنا لدي اب منجس سمعت غان نفسات الله دي بسلمنا يلن بسلني فابو طرح كابون ابي قاليوم سبعه كلتنا يوهبوا قاليوم اي وهبون يوم قلقله مالتي ابو توصي يدفعل مثلا اي دون نو جن مسلم كلهم اتوات مثلا منجس سمعت
أنا أبزع مريت من قصة سمعت كتولي يتدلو كبرات وات أبزع فرنسا كل الترباتات وحيزي دلو تريهم وحيزي لك كم تم من قصة سمعت أب سماي زنقرن قالوا زبلو لمع كله لم عزيو أبزع فرنسا له كبرات وات زوم شودن قال زلهم برد سلازلكم جرمن بزو حيب لكم أبزع فرنسا مبزحت زيت صحي يالله لأنك أنا برد كأننا تماليش أنا ما شتاح الودي قنير أوروب أنت ده يكون فرنسا صحيح له كل جزء متشوت يا من قصة السماوات أبزع فرنسا ده حنتو فرنسا وين كأني أسايلم جوبنا أبتي نتبخن أتو لو مكبراتوات السلام نابلنا اسكي تابنا قبرنا حسابت لكم كأبلكم اسكي زي إيري يبلالو جين مالت كيساي كي يقبركم أب حساب تتكركم صبقين متان كنسامع مع كبرات واحد أو أنا تأجمع بلين أيتي تشاج أطرح أوكي السبب حساوي انتهي الدلوزي السبب حساوي anyways قبل السبب حساوي زي connection يقول مالتي آياتوني مالتي اوكي حساب دلكم حدا قبورو لي كبرات واتا اسمارا دفلت امان الله اسمارا صبو غيرو دفلت امان الله كبرات واتا ازي مسجد انت عبد القادر جيلاني دفلت من الله ود حقوس ثانك يو تمسكن مسجد انت عبد القادر جيلاني دفلتو ابتي عداغ حمص دلبتي طا بيت تمرت جالي هذلو عند عبد القادر جيلاني له مسجد أبوخ بيت تمرت أجازت على بتطوخ بيت تمرت أجازيان دفارات يومكو أجازيان دبال يلا نبلوس بيت تمرت أجازخ بتطوخ ماله thank you سام ريهم أجازيان دبال يلا نبلوس بيت تمرت جيس كابتو فيتهم كويد الله عندك عبد القادر الجيلاني عبد القادر الجيلاني خبي ما تفلتوا ده براتات من يتفلتوا ده مسجد عبد القادر جيلاني مالك كم زحجي بتحرسان أبونا أرقاوي بتحرسان أبونا تكليمانوت قلب بحالي من كريستنا أب اسلمنا ونتي مسلم تمسسالي تمسجن نايستراي سوماليا أيكونن سوماليا أيكونن كابي متي ناجبرتي زنبر مفتي ديو نا أيكونن ناجبرتي زنبر مفتي نا أيكونني تركيش تركاوي أيكونن عبد القادر جيلاني عرب تصحف لها انت كبلا كامو عبد القادر جيلاني ودي إيراني كورات ودي إيراني إيراناوي إيراناوي انتي ناي ودي إيران انت حق برمد انتي درخبا لنا اتا زوم خميني خيمة صنها طرح نات أبو مسجد لنا يلم كيما صنها زوم دا خميني عبد القادر جيلاني إيران ودي إيراني جين أب بعداد نيرو أب بعداد هايمانوتها مأكل جيرو كاريوكم عدو كاريوكم كبراتوات تابنا كبرنا كي عدو خنريوكم لا زي كنا تابنا كبرنا كبراتوات anyway مجمرة ناي أجازيان نكبر ما ناي أجازيان بيت مرت أجازي أبلا نالريهم بيت مرت أجازيان أبلا بيت مرت أجازيان تريو على كبراتات بيت مرت أجازيان هلا بزي بيت مرت أجازيان هلا بتفيتهم أجازيان زبالة لين أجازيان يلن ولخا أجازيان اتيا مسجد رايج بيت مرت أجازيان أبزله أبزخ أنا حدا ودي إيران انتي بالكبرات واحد رأيمو أجازيان ودي إيران كأبز ودي إيران كأبزله أنشوا أجازاسي أنشوا عمر نانشوا أجازات وصاد بال تفضل بكروات أنشوا تبلك
أنجوا عمرسي نانجوا جزا توصعد بالكم زي أجا أزيان فيتهم كله أجا أزيان يلون بلونا هذا عبد القادر جيلاني زبال ودي إيران كا مسجد سريحهم كا أبو خيدهم سوقدو مالتي سلازي رأيوه نحن مستاريخنا ننبر أجا أزيان زبال يلن كلها خلو ما خبيد مسألة بيت مرت أجا أزي ما كلاس مرة داغا حموس رعق يكون أبتي طعبيت مرت الجالية حسبوا تقا حجيب جين من يسكي عبد القادر جيلاني منيو أبسلمنا اتي أسماء مسجد بحفشة مسجدنا نبل نحنا اتو مساجد جين أشمات اللهم كبراتوات أشمات وهابيم ازي أشمات هندبت تمسي إلن سيجما تنكيو ياتي أب أديس أبابا له أب كل له أب تجراي أب هاتس يوحنس ناتو جزات إثيوبيا يكونن زبلو نيرو هاجرج أزي زبلو نيرو تسوا أب زي هاتس يوحنس نابنت هاجرج أزياني زبل أب مقالة الله بيت منجستي نسو نجوس ناي هاجرج أزياني زبلو مالتي حجي رأيو أبناء مسلمنا نحنا أفلط أنا خن عبيز جباننا مالتي إنديجو ودجبيه واريا كماي ويلكم واريا إنديجو دحرجين زيوم جبيه واريا نانبلو واريا واريا إنديجو إنجليش معتها تقل إنجليش زارب نير زيوم ناي ورجي ناي إثيوبيا ناي دارود زارب نير واريا إنديجو إنجليش بقى أدخل زي إنديجو حجي رأي كبرات وات أبناي كأكرسنا حج نتصوري ولا أبناي كاثوليكون نتصوري سانت أنطونيو يبلغها قدس ميكائيل تبل قدس جرجس تبل سان فرانشيسكو تبل أشمات ناي كاثوليك نتصوري تبتر سنات ترجم قالوا مستسم زخي ترجم قالوا أب كريستنا وتمثالي أبونا أرجاوي أبونا تكليمانوت قدس جرجيس أبونا أستاذيوس ندا مريم ندا سلاسة كلنا ناتو ترجم قالوا هجي كليري أبسلمنا جن إتيوم مسلم فلت وندم كلهم فلت أمارة تكونن جن كبرات وات أمنا يسلمنا أشمات كبو خلو إزيا أب عداك حمص زلا أجالي مالتي عبد القادر جيلاني تبع المسجد عبد القادر جيلاني وي جمعة انت جمعة تبع الجمعة دي هاي مسجدي عبد القادر انت اما كلاس مرا زلا انت عباي مسجد انت تبع الكبرات تسكش ما حبوا خمسة اجر ما قدي جامع ثانك يو جامع عبد القادر جيلاني ثانك يو كبرات أبس مرات عباي اسمارا زلا خنتاي شمان تاي بال من البات على يوتيوب تهزارب كله سمعكم انتم جين أبس مرا ما أكل اسمارا زركب مسجد انتاي بال شمو تعبي مسجد جراند موسكولو مالت زعبي كندي جامع الخلافة قرب فرق وسط كلها راشدون خليفة يتبال مالتي جامع الراشدون خليفة الراشدون خليفة انتاي قبري دا أشمات وسيدو من يوم كالراشدون تبعي لهم زلو حجي تشمات رايو اتقاب تدلخ جيلاني عبد القادر الجيلاني حجي لومي بزعباني عبد القادر اتي أشمات رايو خبراتوات حجي هندبت كادو وهابا يكونن دسي لوام زو وهابا يكونن ترجم اللو لك كم زنا أبونا أرجاوي أبونا تقلي مالتنا بالك ترجم زلوا تشمات أبنا يسلمنا ونتي أشمات كواب كلنا تمسجد ترجم اللو عبد القادر جيلاني أبناي اسلمنا عبي تاريخ زلوي أقداسي وكن فلطونا لنا بفلاي مزيوم واريا دك إدارود جبيه مسؤوم زخيد كي كونس لزي تعرف كم يوم زي
تكندي ناتهم نايسوف في محبر بالو طريقه نسو تقدريا مزاتو حجيب انا بزح يستوعلوا لي نبركونا بس مرة جين حنت جزيب تخلتشين حدن كلتشين كلتن سلستن قال نجر تعزب تاتو سينيرة تمهارو مساند نبرو نورمال عرقتنا قال نبرو دحار تحمم كون روحو كابانا خفلي قال جميرو من يرما بس مرة يونيفرسيتي نورمال توسدها ناي بحر لو تسلته مصابس مرة يونيفرسيتي هجي انتاي كبلو جميرو نيروم ابتي امسجداي كيدني زبل زرباتات قوقرب سمعني راه كمزنا بيت كريستيان ناي كريستنا جنتاي بلها ابتي اي كيدني ابندا خوستاي كيدني قال زبلو هلو ابو كله ابو ارثوذكس كو دحاني ابناي بنت اجين لمودي هجي انتاي سلازخوني مسجد يو انتاي سلازخوني ما ابتي حنت مسجد ديكدو ابتي هندرا إلهم اتودو ኣብ ዝኾነ መስጊድ ረኺብና ኢሎም ከይኣቱ ኩሉ ዶ ኖርማል ክሰግድ ፀገም ኣይኮነን መስለኒ ግን ኣብቲ ኢማም እቲ ንሱ እቲ መስጊድ ኣላይ ናይቲ መስጊድ ዋና ንሱ ዘስተምህሮት እዮም ኣብኡ ዘሎ ስኮላርስ ዕላማ ኣብቲ ኣብ መስጊድ ዘለው ኢማማት ንሶም ወሰንቲ እዮም እንታይ ዓይነት እዮም ሰጊድካ ኖርማል ሰጊድካ ትወፅእ ትኽእል ኣብቲ ናይ ሰዓታት ንኩሉ ሙስሊም ዳርጋ ኮመን ስለ ዝኾነ دحرت مسجد الله خطبة دي جلس بالله تمرتي كم وانجيل دسبخ أبناء كرسنا أبناء سرمناون كاب قرآن مستي حديث قالت أساسيرو زوها بس تمرتات الله تفسير قالنا جبرو اليوم ناي سوف انت خوينهم كاني يقولوا مالتي انبار كين وحالكم أنا كخلق زي أنا وحي عبد القادر جلاني تي مسجد متى نصور كون لكم زي ايام هذا خبرات وقت فور شرح جبريات لكم مالا حقيقه بزعبان تاي زاربكم زلوس سئلي اونلاين اب جوجل دولي كل تقومر زلو ولا حنتي كاب جلز اريخ وي كونه كاب جلي كونه تي بعلي باكالون سلطا كندي غزي زي تمالالسكو بزي امجد زي انا سمارين فيرسس لنبركوس كاب اسمران عداغا حمص كيد دحارك الى بريس لزون كرن اتوبس كنوسد عداغا حمص كيد باجرنا لفع كنبل كتما حناتن تخويدنا باينا نحلف ابونا كمز ناي سبي ناي اوحت غزا ناي كونستراكشن كساكا علو مشطبو قال دكان كمان الله انت ستيشنر عين دا كمز ناي الكتريك دا قال انش دكان الله قفح جين ناي زي ناي كونستراكشن ماتيريالز قال دي شطول الله انت دي رسيعيو قال تكالات الله انوي ابتخبابيو اندا شاي كمان الله بدحرياخ اندا شاي الله يأتوني رحمانها حنصب اندا شاي كمان الله بتدحرياخ ابو خلص اب حدا كومباوند كم زفلت مسجد كسراح كله تمسجد راح يكونن تكالات ونسو تغوزغز تسراح له كابو زركب اتاوتات نت مسجد زخول نغرات مالتي ناي دوموز زي دخفال اي دونو ناي سيرفيس دي قال يكارو يم قالت كالاتهم زخون سبك كاريو خيلي اي دون نو جين كل غزي اتم تخاريتي نايتي بقربا نايتي مسجد قندي كمزي ام حضرتي وي اكايتي يوم نمان نمسي كاريو مبزحت غزي انلس حساب مس غزي ገንዘብ سبت سينوم ገንዘብ تدبيلو مبزحت غزي ግን አባል ናይት መስጊድ يوم ዝገብሮ ኮሚቴ ላ ሽማግለለው ማለት እዩ عبد القادر جيلاني بار منين زبل حتو كل غزي كم زاولتين تخونكم كبرات حوات فتشا تقبر عبد القادر جيلاني إلكا تخيد عبي تخيد عبزي مسجد زيا تملس كبرات حوات زيات اوريجينال نا شيخ عبد القادر جيلاني زستمر لا زنبره عبزي مسجد زيايو كاني كاندي استفلاطنت زرخبه ماكلنت دبلو زيوم جبي واريا ماكلنتو زغبر مالتي عبزي مسجد زيا اب بغداد يدلا اب عراق مالتي
ትናቱ ሬሳውን አብሎት ኮፊን ማለት ትናቱ ሙዚየም ትባል መቸም ከም ቅዱስ ቆጽሮ አለው አገዳስ ሰብ ስለዝኾነ መስራት ስለዝኾነውን ኩል ግዜ ከም ወከሲ አው ይገብሮ መስጊድ ሕጂ መስጊድ ዓብደልቃድር ጀላኒ ተቀንድ መስራቲት ማለት ነው ከምዚ ሕጂ ናይ አምና አረጋው እንተይልና አብና አረጋው አብ ትግራይ ዘሎ እንታይ ዝበሃል ገዳም ዝናይ ትግራይ ዘሎ ዓቢ ገዳም ናይ አቡነ አረጋዊ ሕጂ አቡነ አረጋዊ ከም ዝፍለጥ ካብቶም ትሽዓተ ቅዱሳን እዩ ካብቶም ትሽዓተ ቅዱሳን አብ ሻድሻይ ክፍለ ዘመን ዝመፀ እዩ አብዚ ምድሪ አጋዝያን ከአኒ ስብከት ግን ሕጂ አብቲ ታሪክ ብንጹር ተቀሚጡ له ብራታ ወዲ ፍልስጤም ዲ ወዲ ሲሪያ ዲ ወላ ወዲ ሮማ ገለዩ እዛ አብራ አረጋው ተባይል ዘሎ እጂ ከሳሲ መሰረቶስ ካብ ባዛንቲናዊ ካብ ባዛንቲን ይመጪ አስተምሮ ይቡ አቡን ስለነበሩ ስብከት ገብሩ ንሱ ከማእከል ዝገዳም መስሪቱ አብ ትግራይ ዓቢ ገዳም ዘሎ እዩ ብጣዕሚ ስታይ ሕጂ እቲ ክብርታት ናቱ ካብቲ ተማሃሮ ናቱ ስለዘሎ ማእከልነት ማለት ሕጂ ልክዕ ከምዚ ትሪዎ ደሎም ማእከልነት ናቱ ማለት ናይ አቡነ አረጋዊ ኣብ ሙሉ ኤርትራ ሕጂ ናይ አቡነ አረጋዊ ቤተክርስቲያናት ኣሎ ስለምንታይ ነቲ ናይ አቡነ አረጋዊ ገድሊ ኩሉ ነገራት ናቱ ጸጋ ናቱ ካብኡ ትካፈሎ እቲ ናቱ ብስሙ ጸሎት ገብሮ ኩሉ ጸበል ናቱ ገለጽ ባህል ብዙሕ ኣሎ ምስ አቡነ አረጋዊ በስሙ ቤተክርስቲያን ተሰርሒካ በረኸት ናቱ ትካፈል ማለት በረኸት ናቱ ትካፈል አብና እስላም ከአኒ አብ ሱፊዝም ተመሳሳለ አይነት አሎ ሕጂ ገሊኦም ድግፎም ገሊኦም አይድግፎን ያ ሕጂ እዚኦም ወሃቢ ከምዚታት አይፈልጡን የፍርስዎ ከማን ከፍርስዎ ደልዩ ብዙሕ ግዜ anyway እዚ ዓብደልቃድር ጀላኒ መሰረቱ እዚ አንተ ዳኾይና ማእከልነቱ አብ ኢራቅ الهزرات القدرية is the shrine of Sheikh Abdul Qadir al-Jilani al-Hassani in Baghdad. The shrine and the mosque of the Sheikh Abdul Qadir Jilani are located in the Bab al-Sheikh area in the Rusafa side of Baghdad. كبرات استعلو قاليوب سلمتاي جبهة مس عراق زمدنا غيرو كتفلطوا لكم نيتوركي حيال زخونه نيتورك له معناتو ذا سيم كبرتات دلو مست بعراق زلو قدريه اب عراق كيدوم زمهارو ኤርትራውያን ሆኑ ገለለوي አብ ነገሪ አብ عراق كيتካ بفላይ ብዝና ዓብደልቃድር ጀላኒ ትምርቲ ብዛዕባ እስልምና ሙሳድ ማለት عب نجاري ما أبي كما الأزهر مالتي الأزهر ينفرسه هو موي الأزهر قرب أكادام له فاطمي دي جين أجد هسبوتاي ما أكل ناتيو فلتت منش فلتت ناي تسلمنا أبو خيط كات مارخا دبلوما ناي ناي بعدها تمز كمان مالتي خبرات كم زناي إكسفورد يونيفرسيتي تمار هارفارد يونيفرسيتي تمار كامبريدج حجين حسابه هارفارد يونيفرسيتي كبوري ناي هارفارد يونيفرسيتي سكولارشيب راح يبكات مهار كم بعل عند برهان ولد جرجس دكتور عبد برهان ولد جرجس هايلمان قريوس امسلو قالو ايرتراوያን اب هارفارد استمارو هذا خاتم اب هارفارد تماره امباسادر دكتور عند برهان ولد جرجس هايلمان قريوس هون ابي ብዙሓት ኤርትራውያን اب هارفارد يونيفرسيتي استمارو لእመ زمهارون الله جين بعلم درجة أب هارفارد ممهار مالت بتعمي privileges speciality ناي ديمقراطياوي ليبرال عالم أتحسس ما عند إنجليز إكسفورد لهم إذا أنت حجي ما أكلت كابو دبلوم تلك هجا أنا هارفارد يونيفرسيتي أنت دا هالين ورقات زخونة تكال قطرني أنا زخونة تكال قطرني التود دخا جين بلي حساب جنزب كخفل زي كعلب أود ده مهارو ديس أدفانتاجيت كونه خلي أبناي سلمنا أنا أبيناي مذهب تماهركا أبيناي مأكل تماهركا بغداد ده تماهركا البغدادي أب مكة ده تماهركا أب مدينة ده تماهركا حجب سعود عرب الله أب الأزهر ناي جبس ده تماهركا
ማእከላት ኣሎ ካብኡ ሕጂ ንኣብነት ናይ ኣልኣዝሃር ዩኒቨርሲቲ እንተ ደኣኒ ብሓቂ ዶክተሬት ሃሊካ ብእስልምና ሙፍቲ ክትከውን ዘለካ ተኽእሉ ዓብዪ ክቡራት ኣባል ናይ ባዕዳድ እንተሊካ እውን ከምኡ ተመሳሳሊ ብፍላይ ኣብዚ ግዜ እዚ እቲ ቀንዲ ዶሚናንት ኮይኑ ዘሎ ናይ ኣልኣዝሃር እዩ ብዓለም ደረጃ ዝሓሸ ሰርቲፊኬት ዘለዎ ብናይ እስልምናዊ ትምህርቲ ኤንወይ ኣብ ኢራቅ ንመፅእ ኣብ ኢራቅ እዚ ዓብደልቃድር ጀላኒ ኣብ ኢራቅ ዳ እንታይ ክገብር ማእከልነቱ ሰሪሑ ሕጂ እቲ ራይ ካብ ኣስመራ ንኢራቅ ይወስደኩም ዘለኹ ብራትዋት ግን ኢራቃዊ ድዩ ንዝብል ሕቶ ኖኖ ኣይኮነን ክቡራትዋት ኢራቃዊ ኮነን ዓብደልቃድር ጀላኒ ኣብዚ ቦታ እዚ ምህር ነይሩ እምበር ቀንዲ ዓዱ እዚ ኦኬ ዓብደልቃድር ጀላኒ is a Hanbali scholar and preacher having been a pupil at the madrasa of Abu Sa'id Mubarak became the leader of Galamale قادرية بحال صوفي محبر كامسرتو حجي أبي تولدو عبد القادر جيلاني انت أخذنا أبزناتو دحرة بايتان خيت مجمرة عبد القادر ما آسين يرو كبراتوات نزبل حتو كنمل سالنا نتصور كله تصفى يقبر عبد القادر جيلاني زنبورو له جزيه اسكي من البات فولو تقبرون تليكم هذا حدا قبروا لي كبراتوات حدا قبروا لي انت دا فولو تقبروا ما آسين يرو تقوينو بشحين 7 كساب شحين 7 شحين 266 نبر جزيه شحين 7 كساب شحين 266 عام تمرات سلازي مسناي لاليبلا تاريخ زمسسلي قدوس لاليبلا وي نغوس لاليبلا ناي لاستا زنبراي نغوس اب شحين 9 مرارات كليمانوت اقدم زنبراي anyway إذا سبزي بار اب 10 حدا في الزمن 10 في الزمن زنبراي مجمريا ابي عد نيرو حجي كاب اسلمنا اب 630 كلتن عمتنا محمد زموتلو كابو اندحرنا مول عالم كسفافح جمره ازي عبد القادر جيلاني خاني دارغا دحري 500 عمت ابيليو دمص الله 500 عمت دحري محمد يدمص الله مالك امبار كابتوم عبد سكولار ناي اسلمنايو عدناتو قندي اوكي Abayu in the town, he was born in 1077 or 78 in the town of Naif, Razvanshar in Gilan, Persia. Selezwed Persia, malat Iranawi malati. And died in Baghdad. Stole the law of Iran Tolidu, Ab Baghdad Kamitu. Ambar Hara, Gilan Tbal Adin Raya Hobratwat. Gilan Tbal Adi Rayo. زي جيلانيو عدو كند عدو ندبو مالتي قريتا او فيديو تقبركم ماشين صنيحو زي سئلي عبد القادر جيلاني از تريو تلخم مالتي كند عدو تي عد زيا راي وخبرات عتجي ابيلو ايران يا كارتا ايران ابيلا لومي مع السلام وصل في زلو سلازي ኣብቲ ሰሜን ናይ ኢራን እዩ ዘሎ ሳውዝ ከማን ኣይኮነን ላዕሊ እዩ ዘሎ ካብ ኢራቅ ኦኬ ብዙሕ ነዊሕ ኣይኮነን ግን ነዊሕ እዩ ካብ በዓል ስዑድ ዓረብ ሰብ ብጣዕሚ ነዊሕ እዩ እቲ ዓዲ ክቡራት ኣሕዋት ትሪእዎ ዘለኹም ልሙዕ ቦታ እዩ ፅቡቕ ደስ ዘብል እዩ ረኣይዎ ገማግም ባሕሪ እውን ኣሎ لعلو خلو جين أبزي جيلان كن أتوقعكم كبزي ناي عبد القادر الجيلاني أبزي جيلان إيران تدعاتي كبرات حوات رأيوه سلازي عراق كمان بعدها سرعي وخبراتوات بعدها سي سماين مدرني بعدها زيو
جيلاني زبالك بنصارو نيو يدلو بروفينس كم زوبا يخمان نا أرمينيا يقرب نا أذربيجان يقرب كبراتات نا أذربيجان نروسيا يقرب كابو وي تركمستان يقرب سوات ما حقهم يمزم إرتراوان لوندستان تكاز بجاستان كبلو سمعكم ممدلهم بجاستان كبلو خبراتات كاب عراق زماين مدرين دلو خبراتات رأيو أمو حسبو كاب إيران أمو إيران كنتا يا خبراتات إيران شعام نو شعام إيران شعامه هذا ود إيران عبد القادر جيلاني زبال ناب بغداد مصيو اب بغداد اب عراق كان بزحات شيعة له كم تفلت عبد القادر جيلاني شيعان يرزبل يلن سني كابتن ناي سنة فلوطات مهوران ايو جين عايدة قد سنة الله راي التعلت زاولتاي كابس مرا إذا حموس مسجد جامع عبد القادر جيلاني تقا أغازيان بيت مرتزولوس حراينا بغداد وسيت كانا خاب بغداد كإيران وسيت كانا انتهي خاطب لها لولو دي خاطب لها خاطب لها قال خاطب طول لكم تعديك قرمكم بطعم صبغي دس دبلي إيران بايزوي أزي دس دبل عديو معول عديو تبفلاي تسمين وغن لومعي إيران بتعمل لومعي هبتام عدي تسمين دوبوب جي بزح تاريخ اللوم إيران هاين كم زفلت بزح تاريخ زلومي ناي بزح سلطانتات دلومي بزح تاريخ زانتا كبرتات بهلي قانقوا كل زلومي አሎ ምስ ታሪኾም ዝነብሩ ማጋጣሚ ኮይኑ ግን ናይ እስልምና ምምፁ ቆቆሮ ኮንፊዥን ፈጢሩሎም ኣሎ እምባር ከምዚ ካብ ኮነ ክብራትዋት ጂላኒ ቤት ምነዚ ኣብ ኢራቅ ዝርከብ ማእከልነት መስጊድ ናይ ዓብደል ቃድር ጀላኒ መስሪቱ ካብ ሙሉ ዓለም ዝመፁ ተማሃሮ ካብ ሙሉ ዓለም ዝመፁ ተማሃሮ ኻኒ የምህር ክሳብ ሕጂውን ኣብቲ ግዜ ትኻ ኣብ ባዕዳድ ሰማሃሩ ገዜ ዓባሳውያን ካሊፌት ናይ ዓባሲት ካሊፌት ይሽዑ ዓባስ ድባስ ሰምዕኩም ኣሎ ብፍላይ ከረንጅ ዓባስ ዝብል ቃላት ኣሎ መሐመድ ዓባስ ገለ ምስቲ በዓስ ድብል ከይተታሰሩ ዓባስ ደቂ ከረን ኣሎ ብዙሓት ዓባስ ገለ ባሉ ብዙሓት ሕጂ ዓባሳውያን ዝነበረሉ ግዜ ናይ ዓባሲት ካሊፌት ራሺዱን አንተ ባይለኩም ነይረ ሕጂ ኣብቲ ቦታቲ ዓባሳውያን ከምዚ ናይ ዑስማናውያን ናይ ቱርኪ ዘሎ ሕጂ ኢራቅ ሓያል ከላብ ናይ ምስልምና ማእከል ነይራ ብጣዕሚ ሓያላት እንኳን ነይሮም መስቀላዊ ኩናት ዝነበረሉን ጅሃዳዊ ኩናት ዝግበረሉን ዓባሳውያን ማካይዶም እቲ ጅሃዳዊን ክሩሴደርስ ዎር ጅሃድ ዎር ማለት ብቆንዱ እቲኦም ዓባሳውያን ካብ ኢራቅ ዝብገስ ነይሩ ሕጂ እዚ ኣብኡ ዝተምሃሩ ሰባት ከኣኒ ስልምና ክሰብኩን ኣብ ሙሉእ ዓለም ይኸዱ ነይሮም ክቡራትዋት ኣብ ባዕዳድ ዝተምሃሩ ካብዞም ኣብ ባዕዳድ ዝተምሃሩ እሞ ንኣፍሪቃ ዝሰገሩ ሓደ ሰብ ዓብድራሕማን አልጀበርቲ ይበሃል ማለት እዩ ኣብ ባዕዳድ ዝተምሃረ ሕጂ ክልተ እዩ ምናልባት እቲ ሰብ ካብ ሶማል ዲኸይዱ ኣብ ባዕዳድ ተማሂሩ ወይስ ካብ ባዕዳድ ተማሃረ ሰብ ክሰብኽ ኢሉ ዝመፀ ዓረቢ we don't know anyway እቲ አልጀበርቲ ትብል ኣብ ሶማል ትርከብ ቦታ አልጀበርታ ኣብ ኣመፅኡ ጅቲ ዓብድራሕማን አልጀበርቲ ዝብል ናይዚ ቃድርያ ናይ ዓብደልቃድር ጀላኒ ተማሃራይ ናይ ባዕዳድ እዩ ኣብ ተመሳሳሊ ግዜ ከዓ ነይሩ እዚ ዓብድራሕማን አልጀበርቲ እዞም ሕጂ ብስም ጀበርቲ ድንቀሳቀሱ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪቃ ብሓፈሻ ኣብ ሶማል ዘለዉ ዳሩድ ዝበሃል ብፍላይ ኣቦና እዩ ይብልዎ ኒ ዓብድራሕማን አልጀበርታ
جي ميرون حوناتي بينت الله حدي جبرت مالت أجدي دومنا قلبل زي تصوص واي حسوتي مسحات يوهانز ذات أساسر يبلو مزدقونه أب عسر تحد كل تخفل زمان زنبري بوتا الجبرت هدبال أب سومال زركبي بفلاي بونتلاند زبال أستعلو سلازي من البات زيوم قدرية له for sure 100% زيوم داروت قدرية يعني نايشوفي قدرية يعني أب سومال أما عادو شو بفلاي كان بزحلو زيوم أبي إرتراز له 4 نايشوفي طارق له الختمية زيوم ناي كسلا المرقاني زيوم قدرية البغدادي زيوم انتان بحالو شدلية بحالو شدلي كم زدلو اتوم كالك اني سمنية بحالو خالو مالتي اجيتي انا تقدست يوم ناي ختمية بزح جزي زارب الله مي ناي كسلا جين كاني اسفحي خزارب الله مي جينا كعمقي انت قدرية دلا انا كون لي زي ود مفتينا ارترا قدامي مفتينا ارترا الشيخ ابراهيم مختار ودو الشيخ اسماعيل مختار ابراهيم مختار دبال اب كندا زنبر دصحفو مصحف الله اب ارترا 4 صوفي عبيتي الله ايزبر ناشتو لو تجانيه اجلز بحالو لو ناشتو تابنا غبرنا خبرات وات اسكي 10000 نبصحيا كوبي لينك خان غبر اسكي تاب كوبي لينك خبرات وات شير كان غبر سلازي قدرية نايتي قدرية السعر خبرات وات من البات بناي كاثوليك كتأساسر لكم اب كاثوليك صبغيركم تعزبوا تكونوا وشتو اتيخا من البات انتاي فلليو كاين فلطون خلتهم كاثوليكون بعلون داي فلطوا يبزحوا محبر طرح يفلطوا محبر طرح نديرلو اب ارترا زيوم اب كاتدرال دلو كمزي شوكولات قمش دلوهم محبر كابوتشيني دبحالو لو كم بعد سان جورجو بيت مرت دلوم كاتدرال اسمارا اب كرن سانت انطونيو زلو اب على عدو اي حلو دبارو الله دناغل الله اون دناغلن ساين محلاب دلوخم بزي كرن منسع اوردت دلو زيوم بارنتو كناما بقندو كناما دلو اب عصب زلا بيتحرسانون محبر نايتوم كابوتشيني ازي محبر يو حجسخا مسلطن ما اكل لهم ابع طاليان مسرات له ابال نايتم محبر كابوتشينو انت انك حدا خبرتات لك بو اخات خيد ملليخا خاتي اناتكا علبابسا خيا ازي حجي من البعته كابوتشيني برازرس كم صالكمي معناتو نحنا قاسي لتزارب زلو خبرات وات معناتو تي ناي زيوم جبرت منقصاص زغبرو متان كردانا تي بزعبا سلمنا زلنا رديت ون حاف كبل بمبالي خبرات وات زيوم حجر ايو زيوم حجر يوم اللهم لبسي ناتهم فلطات يوم برازرز يوم حدا ما اكل لهم اب طاليان مسرات فلوطي فرانشيسكو القدس فرانشيسكو بلو مالتي ايطالياوي كابتيوم برنسس زنبره غحرجين دخنت مريصو نا يسوع كريستوس اغلغال زخونه زانتالون فيلمታት يرينا نيرونا اشخالنا ادم ابيلا برت بيت تمرت تمار كلون دارغاناتومي إلمنتار سكول مالتي الى برعد دلو ابي ايدن دلو عبي بترسان اندا كيدان اندا مدينه عالمن ناي دناغلن كلهم سو محبر كابوتشينو حجر ايوه علبابس عمر ايوه زاولتا انت حاتبلي خانتا حاتملك كل تبل هوتاتا بزحكا تبلو كم دلهم فلطيه حقيده خبرات ولا يهوت دلو خبرات وات يهوت تالو دي يهوت تالو دي خبرات اسكي توت تالو خاتبلو دلهم اسكي سوري اسكي توت تالو خاتبلو دلهم سي يافيت اب قرانا خدو زبال عد توليدو
رأي وزحجي ناي جبه يونيفورم ريخما تغبراتوات يونيفورم تبار زي يونيفورم نايت محبر يا ملليتهم نايت محبر يا كي تشاحو نايتهم جبيه ملليتهم محبر يا زيو اسكبيلا خالي انت سئلي كنمص زي الله خايف تبدنا عبدو ناي خالد عبدي خايف تبن خبراتوات ريهم مدلهم خبراتوات اسكي ممسسال تاي يرايكم الله what is the difference خبراتوات what is the difference بلو بانجليزيا c'est quoi la différence en français c'est simplement uniforme حقيقة خبراتوات ملليو نايت محبر أبال مخانكاي نايت محبر أبال كمخانكا ملليو أب كاثوليكا نتصوريو ولا خالق محبرون لازاريستن أي فرنسا هم تقالكم أب كرن زلو يمزيوم أب إيرترا لازاريست لازاريس براذرز لازاريست سكول لوزي بيتمرت لازاريس تماركم عليهم وي كاني جاكوبيس كنبل جاكوبايتس جسويت بجسويت يوم دفلتو أبي إرتراز يوم جيك أندي دلو فلوت آت مالتي ريحهم دلهم كبراتات مللي يو هكا مللي سيمبلي إذا أبسلمنا خاخومي إذا أم يونيفورميا حجز يوم ناي كاثوليك ببي محبرهم نناتهم على بابسالو فلوت دوخني الله أب كريس أب أرثوذكس كازي يلا خيمس لكم ولا أب أرثوذكس ون الله أوكي Ethiopian monks انتجرا انتوسينا نابنت نايزيوم نايزينا ديناون كنرئ نخلينا ولا زي رايو ماغنيفاي نرينا خبراتوات ولا ابتينا أرثوذكس فلسطون كل قدامات مناصري حد عينت على الباسات لو مالت هيكونا كابو نابو يفلالي of course دخلنا سلازل عامس لزيلي يحاوسو يا مبقليو أمناي بعد كاثوليكين ويل استابليشتي إذا كل دم تصدر لخو أنت خبراتوات أبتي امنتات أنت عينت مسالكم زلو أبسلمنا حجين إحنا بعمقات مالت من البعض جيجا خلالي كابين لعنت فلتقد لكم كم زلهم فلتين ازيت زاربو زلخون purely نتيوم دقي أزياني نتيوم مسلم فلتويم بزعبا سايكونا ازي أب مسلمنا خلك عينا كم زناي كاثوليك اتمحبر ناي صوفي ناي طريقة خاصها اتنسخات خطلو محبرك أبالك أبيو نسو وسانيو نت محبر كاز جلس على باب ساقة قدلو نعوقة تمثل مالتي أبي أرترا حجي أب كرنت خد كازيون بلين كند قال ما تمتأميها قبرو كم زناي تجرا مالتي معناته ناي صوف السنة عينته زيوم عد شيخ على أمين دبهالو ناي زيوم سمانية ديوم قليهم فليز بلي زخونة كسايك أي كدونيوم أسعلو يفعل علي كابو نابو كابوشتو نابوشتو يفعل علي زيوم جبرت حجي على موم تايو زي أسب كفلت اللهم يونيفورم
يا أي كم زفليتي بقى بهلنا يبغى بهل يكونن لك كم تب كريستنا قالت الله يونيفورمي نايتي أبال محبر جبرتي مخانو زقلت جبرت تبال محبر الله دين زبل حتى يسرحوا الله حجية بالله من مأكله بالله من أبي إرترا مأكله جوريت على بوم نيرو إرترا يايك الله المسيلاتهم أبي إرترا ناي جبرتها جرجيرهم كم زناي السودان خاتمية دلله ناي زوم عما زوم تاين دبالو أمدر ما عندله قاله جيرهم إرترا ناتهم أب على السنغال على زوم انتهم دبالو مأكل جورا مالتي شعت بوليتيكا حسكا تخيد كبرى زي يونيفورمي كابنا كريستنا فليز جبرو على بسلمنا مهناتو اسلمنا بقى كل سبي زملكتو نقول لي ابناء كريستنا جين نتيوم ابالات محبر نتيوم مراحتنا يتامنت نعوم راح زملكت التاماني ترى سبي كم كل سبي نبر ناي تعدي بهلن على بابسان يلبس ابنت اتيوم برازرز هذا عينت يونيفورم لهم اب كل ارتراي يقولوا التهزب جين كما لبابسو كناما تخوي ناي كناما بهلاو كدان خدن ابتي سنحيد دلور تبلين دبل ناتو كدادنا بهلي خدن محلاب الله تيوم ناتوون ابتي صنعه دغل دلو قالت يوم كاثوليك ناتوم بهلاوي ناي تغرينيا خلبس خلو اتيوم برازرز مرحت جين يونيفورم لهم ناي حبار رواحيوم ابسلمنا ቋንቋኻ بزي قدس አምሐርኛ ትዛረብ ትኽእል ዓረብ ክትዛረብ ትኽእል ሶማሊ ክትዛረብ ትኽእል ኦሮሚያ ትዛረብ ትኽእል ዓፋር ዲ ሳሆዲ ትግረዲ بزي قدس ቋንቋኻ بزي قدس ባህላዊ ድበሃል ይጠፍእ ቋንቋ ነቲ ከባቢ ዘለኻ ትለብስ እቲኣም ማሕበር ዘላትሉ ወይቲ መስጊድ ዘላቶ ግን ነቲ ከባቢ ትጸሎሞ እቲኦም ኣብቲ ከባቢ ዝነብሩ ኣለባብሶም ከምቲ መስራትን ኣይቲ ማሕበር ይኸዱ እቲኦም ዓዲ ሽዑ ከም ባህሎም ቆጽርዎ ማናቱ እስልምና ከም ትፈልጥዎ ኩሉ ነገር እዩ ማሕበራዊ ህይወት እዩ ፖለቲካ ይገለ ከፈላልይዎ ስለዘይክእሉ ፍልል የብሉ ኣብ ናይ ካቶሊክ ፍልል ኣሎ ብንጹር ዝኾነሉ ዋላ ኣብ ናይ ኦርቶዶክስ ብንጹር ፉል እዩ ንጹር እዩ እዚኦም ኣቦታት እዚኦም ርኢ ምሰበልካዮም ኣሃ ወይ ፈላሲ ክትብሎ ትኽእል መላለይ ኣለዎ ካብቲ ዓለማዊ ህይወት ይፈልዮ ኣብ እስልምና ግን አንፎርቹኔትሊ ዓለማዊ ህይወት ድበሃል የለን ዓለማዊ ህይወት ድበሃል የለን እዚ ሕጂ ንራእዮ ተወሳኺ ክብራትዋት ንራእዮ እቲ ነጥባት እዚ ሕጂ ፍሉጣትዮም እዚኦም ናይ ኦርቶዶክስ ኣቦታት ኣሽሽቲ ክኾኑ ይኽእሉ ፈለስቲ ድዮም ኣሽሽቲ እናቶም ከዓ ልብስታት ኣለዎም ኣስተውዕሉ ክብራትዋት ኣይረሳዕክዎን እቲ ጉዳይ ዓብደልቃድር ጀላኒ እዚ ወዲ ኢራን ኣብ ጄላን ትበሃል ዓዲ ርአዮ ዓብደልቃድር ጄላኒ ተባሂሉ ዘሎ እቲ ጀላኒ ትብል ቃል ብኸመይ ተጠቢሳቶ ኣብ እዚ ናይ ምስልምና ዓለም ወላ ኣብዚ ሚድል ኢስት ልሙድ እዩ እቲ ንስኻ ድመጻእካላ ዓዲ መፀውዒኻ ይኸውን እዩ መለለይ ኣነ ሕጂ ተስፋ ብርሃን ሽመይ ኣሎ ኤደን እንተኮይነ ተስፋ ብርሃን ዒላ በርዒ ድፍለን መብዛሕትኡ ግዜ ተስፋ ብርሃን ወዲ ዒለ ትፅዋዕ ተስፋ ብርሃን ዒለ ብዓዲ እንተዳ ኮይነ ሰንሒታዊ ብሎ ከረናዊ ዝብሉሎ ደቂ ከረኒኖ ብሎ ገሊኦም ከረናዊ ዝብሉሎ ወጅብቲ ናይ ምስልምና ደቂ ከረን ንምባል ዓብደልቃድር ከረኒ ይብልዎ ዓብደልቃድር ከረኒ ማለት ወዲ ከረን ከም ዝኾነ መላለይት እያ አልሚስሪ ይብሉኻ ዓብድራሕማን አልሚስሪ ይብሉኻ ወዲ ምስሪ ግብፃዊ ከም ምዃኑ አልሒጃዚ ይብሉኻ ወዲ ሒጃዝ ከም ምዃኑ አልየመኒ አልባዕዳዲ እዚ ሕጂ ናይዞም ዳዒሽ ሓላፊ ዝነበረ አልባዕዳዲ መን ዝበሃልቲ መራሒ ናይዞም ዳዒሽ አይሲስ ዝነበረ ወድ አልባዕዳዲ ይብልዎ ማለት እዩ ሕጂ እንታይ እዚ እቲ ዓዲ ወሳኒ እዩ ገበርታ ካልክ ከመይ ክብራተዋት
جبرتا أب صومال تركب أب مونغو أب زغزي أب صومالي لاندي أب مونغو بونتلاند نزلو أب تجمعهم بحري زيلا زنبري حنت عدي الجبرتا تبال جبرتا عنديا كاب أنت مسيك حجي عد خابيو أنا ود جبرتا تبل جبرتا بتجزيتي أب 10 في الزمن 14 في الزمن بزحات أبو مشايخان نيروم مشايخان كوينم كاني اسلمنا يمهرون نيروم قرآن اتيوم أبو استمهرو كاني قرآن كسفحفحون قرن أفريقيا أبزي نا مدرجة أزي زخد دسفحفحون نبوريوم اسلمنا حسبكو كابي بقصون نيروم كباب زيلا سلمنتاي أبو الشيخ سلدو نبرو مالتي أب بغداد استمهري عبد الرحمن الجبرتا زبال زي عبد الرحمن الجبرتا دماني ناي صوفي ناي قدرية محبر أبالي خبرات واحد حجي نابتي كساي نمزا عبد الرحمن اوكي دحان دارو ديلان دين مص دارو ترايب اوكي امبار تزمنا كبرات فات أريتا فيديو سايد قبركم السيزانية رايو حجة برات فات قد دايما تيسا دك دارود نلي أبونا دبلو دم دك دارود ما أبرا بوم نالت كبرات فات ما أبرا بوم نالت تريوالهم دي هم زيابت إساي زدارود دبلكا is a Somali clan كابتوم ناي سومال دلو انداتات حدي ويك قبيلة the semi-legendary forefather of this clan is Sheikh Abdel Rahman bin Ismail al-Jabarta عبد الرحمن بن إسماعيل الجبرتا ود إسماعيل كاب جبرتا زبال عديو كرن مشكناي كرن نابل كاتل كاتسوس وايت بل سلازي إذا سبزي رأيوه عبد الرحمن بن إسماعيل بن الجبرتا ما أسجز زنبري أب 10 تخلط في الزمان زنبري إذ يوم دارود نزيوم جبرتا أبونا يلوم دو تصبصوه أب 10 تخلط في الزمان زنبري كبراتوات أب 10 تخلط في الزمان إذي اتيوم نحنا مجمريا اسلمنا بلنا دو ناي صحابه جلس بل صوصوا هيك دفورز حسوت يسو معناته هاي محرني تاريخ هاي محرني ابو امسي عبد الرحمن بن اسماعيل الجبرتا عب 10 كلتا في الزمن زين بري معناته تتمرتناتو كابتيوم ناي قدريه عبد القادر الجيلاني ناتو تماراج زوانه تري لهم جي ما عرف انت حسوتكم سرعت قلت لهم كبرات حدث الجبرتا زبل قال انتي زي يقولون جبرتا مالت بقى سناي جبرت مالتيو جبرتا مالت بقى محمد زبارهو مالتيو محمد كمزيلو بعانق عرب اب تاريخ يقولكم دلهم ابنا عرب تاريخ صحافتي أملو تاريخنا عرب وي إسلامنا نا جبرت دبل قال كاب 10 تخفتك في الزمن زحلفه يلن أب 10 تخفتك في الزمن قلقين إذا جبرت دبال بوتا أب تاريخ بمصراويان ناي صحافة تاريخ جغرافرسن سفير يركب قدميو يلن مونتايد أني ناي جلدو ناي برو حاجة حديث
انتم ببلكم كيتقرأوا حديث معناته ولا تمال تصحفون كخون خلي حديث ناوسخ كهاتخي حديث تميلي زوسا هذا سبب نفع مهورة اللي وسخل كان اشتري ناوسخنا تحدث زلخي حديث مالت قامي يكونن ببجزيو زحدسي أبتو قرآن جن جبرت دبل يلا كبرات واحد سلزي أمشي لكم كبرات واحد أب عصرت بنالبعض نعيدي تأمنوا كي تكونوا زد لكم دلخو نعي كساكي تجبروا على سي أبيلو عم بيبلكم نيري زيارايو حنت صحفتي بزعبة جبرتنا ورجي تبل قال الله خبراتوات كاب اونلاين ايثيوبيا درهبكو ايثيوبيان هيش تمام ايثيوبيا دل اوروب تاريخ بزح حاوس ونيا بي دي اف كاب كسايد بقولكو الله سلازي ابونا من يمزبلو اب علتي غاغا يومي بزح جين ناي كومن ابوم جين عبد الرحمن بن الجبر تخم زخونه جين سمامعو ان لبزي كأنجدي عالم جنيانيتن يمي ياساي فنش نو تاديا زاري جبرت يتبالو يمي تقرد بركاتا معبر سباج اندت اللي فتقرد شالو بخميم تفتقرهم زي من جبرت تبهلو رأيو اهونم يتاريك مهوران وابي بمادرق تركاچاچن انقطلالن جبرتا يميلون سم بتاريك جبرتا يميلون سم بتاريك غزيه የሚያዘገበው የአረቢያው የጂኦግራፊ ምሁር ኢብን ሰዒድ 1214 እስከ